احمد لازم يروح على المدرسة، فبده لازم يلبس هاي الكمامة، فلما اجينا نحطها على ذانه هان ما مسكت، ما عنده ذان، فصار يصيح. بالنسبة لنا احنا كعائلة، احنا ما اخذنا شيء، ما اخذنا حقنا. ما الذي سيرضي احمد؟ احمد ما فيش شيء بيرضي. في حدا بيرجع امه وابوه؟